Aman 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 يا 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 بابا. من عيسي مقدموا للمرحلة جودي، ما مع المسيد نط مع جودي، مات الكرم بعدهم والعز والجود يا عيوني. عقبنا على مين، عقبنا على مين، انت اخضر يا طارش ومر يا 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 بابا. وشربت عافك دم يا ابو محمود، وشربت عافك دم جاسات حنصل ومراها والله فراق ومرجود علي عيوني بالبكاء جودي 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 جودي. يا يابا يا يابا يا يابا يا يابا يا يابا، رحت لي رحت قاصد نحت عيوني بدمعة السوداء نحت. والله يا ابو يوسف نحات اللذي بيده، النحات اللذي بيده يا ابو عيسى نحته، قطع يده حلف ينحته يا يابا. يا عيني يا عيني بمال الدنيا ما ظني بدلته، القهوة المرة بدلتا عرسنا عبد الرحمن مزين بدلته. ألف مبروك يا ابن الطياب. وين الكاف يا شباب للعريس؟ وين الكاف؟ ما شاء الله ما شاء الله شباب بين الجار. يا حادي يا حادي يا حادي ليش عالهجران مبروك، ويا قلبي كمال الدكتور مبروك. مبروك والله التغاني مقدمة، تغاني مقدمة لا آل النجار ولا محمد يا ابو حسن، والف مبروك والف مبروك يا اغلى الحباب. الزين مونت غزالي وعقب العسر داهمني، وغزالي والله يا خي العريس عيسى يا ابو احمد، عريسنا عبد الرحمن مثل الغزالي. الف مبروك يا ولاد الطياب. عرسنا الزين، عرسنا الزين وانتو خزالي، وحد النداوم وغزالي. يابا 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 يابا. غزالي والله يا خي العريس محمد، اخوك بغليلي لبس مثل الغزالي، يا عمو زغرديلو على ابواب. وصل لي ولما كتاب من عندك، يعني لما كتاب من عندك يا محمد يا ابو حسن وصل لي، بسرعة جيت للبي الطلاب. يعني علامك يا قمرنا ما تلالي، حديث الزين والفي ما تلالي، والله علامك علامك يا خي العريس محمد ابو احمد ما تلالي، لك وعدياركم اغلى حباب. والله بيستاهل زقفة يا استاذ عبود. والله قمر نيسان، قمر نيسان عن حاله شالك، لف لف جبهته بثوبك وشالك. وشالك يا خي عامر يا ابو عبود، وإلهك بالحسن حطك وشالك، اي نزلك ضمن الكتاب. في معنى غنية يا مسعدك صبحية. نزلنا حمو. يلا اخوتي الكل على الحمو، الكل الكل. يا عيني يا عيني يا يوسف يا يوسف، الحسن قد ربي وهب لك. العزيز الزعزع عرشه وهب لك. والله يا عيني نساء القطعوا ايديهم وهب لك، ايمانك على الوفا فاز وغلاب. يلا اخواني شباب الحمو، الله حي شباب بين الجار، الله حيكون الضيوف. الكبارية تفضلوا. لك طير الحمامي، واحكي لك قصة علي بابا والأربعين حرامي. تنامي يا قلبي تنامي، تنامي يا عمري تنامي. شيخ النشامى رحال، أمان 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 أمان. شيخ النشامى أبو طه رحال، أمان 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 يما يا غمياني. شيخ النشامى رحال، محمد أبو طه رحل يما يا غمياني، يما يا غمياني. يا عين يا عين قربان يا عين يا عين يا عين. يا عين اللي دمع راح وما جانا، أبو طه راح وما جانا. أمان أمان يا أبو يا أبو يا أبو، أمان يا أبو، على بيته شيلوني داخل يا أبو، يا أبو يا أبو يا أبو، أمان يا أبو، على بيته شيلوني داخل يا أبو. والدار عقب الولاية وتصيح سكروني، وتصيح سكروني. مدام راح الولد فمان امان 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 امان. شلي بلعفوني، شلي بلعفوني، امان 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 يا صغيرونا، وين اخذوك يا عيونا؟ دمعاتك بعدي مجنونة، استاذ حسين يا امان. امان امان يا صغيرونا، وين يا عيونا؟ دمعاتك بعدي مجنونة، امان يا عمري امان. يا ربي كيف نتلاقى والغربة صعبة وحراقة، عيوني لا اشوفك لك مشتاق، امان يا عمري امان. يلا نفسك نفسك. يلا راعي الأول. يا شلوش شد شد. واحد إذا سمحتوا فضوا الساحة. وشلون أنا مليت ليلي ما نامو، ليلي ما نامو، ليلي ما نامو، واسمر كحيل العين جوهر كلامه، جوهر كلامه، جوهر كلامه. عليهم شو؟ وين الزقفة يا أستاذ حسين؟ يلا يلا. صبوا له زقفة يا خيو. عاشو عاشو. يا استاذ عبيد. يلا يلا. وينك يا شادي؟ على العالي يا خيو، هلا هلا. وعيون السوامي جابوا لي الدوامي من بعد الدقوني. عيون السوامي، وعيون السوامي جابوا لي الدوامي من بعد الدقوني. عيون السوامي شافوني وميالوا وهم يتعللوا السما وصلوا سوسح عقلي وكلامي. حساسة ومزيونة لون الورد لونة، ويلها من عيونة وياه وياه. حساسة ومزيونة لون الورد لونة، ويلها من عيونة ويلاه ويلاه. وعيون السوامة جابوا لي التوامة بعد تلاقوني. عيون السوامة، عيون السوامة جابوا لي التوامة بعد تلاقوني. عيون السوامة يا عيني بعينك صالحني، شيلون ببالك يا ملوعني وذابحني حيل اشتقنا لك. عين عيون ما صدق معقول قلب العاشق ما يقبل واحد بدالك. عيني بعينك صارحني لك طوعني وذابحني حيل اشتقنا لك. يا ابو محمود عليها. يلا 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 يلا. زفولة زفولة العريس. ذبحني شيلو ببالك يا ملواني وذبحني حيل اشتقنا لك. الله لا يعطيكم الا العافيه، استريحوا. يا ابو الحاج، يلا اخواني. عم قل له خليك على الله، يعني لسه هلا بلشنا. لا معناتها هلا بلشنا. على الهادي يا ابو وليد. استريحوا، فضوا الساحة إذا سمحتوا. فضونا الساحة على هذه أحلى وأجمل تحية من عيون عميد وراعي الفرح بي العريس العم أحمد أبو عيسى، من خي العريس الغالي عيسى أبو أحمد، لعيون خيو محمد أبو أحمد بالغربة، وأجمل تحية وسلام. زينة العرسان عبد الرحمن، لعيون بي العريس العم أبو عيسى، يعني الله حي شباب بين الجار. لعيون العم عم العريس محمود عبد المجيد، واجمل تحيه وسلام. لعيون عم العريس محمود عيسى عبد المجيد، واجمل تحيه وسلام. كل الحضور، كل الموجودين. لعيون الغالي عيسى ابو طارق له اجمل تحية وسلام. خص نص لعيون الغالي ابو طارق من عيون بي العريس، لعيون كل السادة الضيوف، شباب بي نجار وضيوف بي نجار، يعني الله حي شباب مارع. لعيون الغالي فيصل ابو يوسف له اجمل تحية وسلام. لعيون الغالي حسين ابو يوسف. لعيون الفنان محمد النعمي ابو ضياء والفنان مالك حريتاني ابو رياض. صوتوا مؤسسة العراب فيديو الناصر الحاج علي رشاد ابو الجود، كل الحضور. خص نص لعيون عمام العريس كل فرد باسمه، خوال العريس الغالي عبد القادر ابو عامر، محمد ابو عماد، حمزة ابو عماد لنا اجمل تحية وسلام. احمد ابو عيسى. لعيون الغالي احمد ابو عيسى. لعيون الغالي محمد ابو حسن، فادي ابو محمد له اجمل تحية وسلام. محمد ابو محمود. لعيون العم محمد ابو محمود وضيوفه كل الحضور كل الموجودين. محمد ابو عيسى. ايضا لعيون الغالي محمد ابو عيسى، كل الحضور كل الموجودين. الغالي يوسف ابو فيصل. لعيون عبد الله ابو محمود له اجمل تحية وسلام. لعيون عيسى ابو محمد وجمع الضيوف كل السادة الحضور كل الموجودين. نسمع من عيون بي العريس العم احمد ابو عيسى، خصص لعيون الفنان محمد النعمي ابو ضياء والفنان مالك حريتاني بالافراح. والله يا ياض الأمانة لغلغة لازم توفى، مثل ما الناس بعودة توفى. توفى والله سألت عن المرحوم حسن ابو عبده، قالوا لي توفى وقلت ما مات هل خلف شباب يا يابا. والله طيب خاطري يا زين طيب وانسر عطر على الخلان يابا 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 يابا. طيب والله يا ريتك يا المرحوم يا عمي ابو طه النجار، اليوم طيب تشوف الدار وش لمة احباب يا يا. على الهدي على الهدي احلى واجمل تحية من عيون ابناء العم محمد الطاهر النجار، لعيون العريس، عمام العريس، خوال العريس، بي العريس العم احمد ابو عيسى. خص نص لعيون الغالي شادي ابو احمد، لروح الشهيد مجد خي شادي له اجمل تحية وسلام الى كل الحضور كل الموجودين. لعيون الغالي محمد النجار ابو حسن له اجمل تحية وسلام. لعيون ابناء المرحوم محمد طه النجار اجمل تحية وسلام. كل السادة الحضور كل الموجودين احلى واجمل تحية وسلام. ولا صحن فيها. لعيون الغالي عبد القادر ابو عامر، محمد ابو عماد، حمزة ابو عماد، له اجمل تحية وسلام. حبيبي حبيبي نام بفراش ولا بلاي، وما عاد افتكر لهمومي ولا بلاي ولا بلاي. ولا بلاي والله سافة يصير لا جسم، أسافة يصير لا جسم. يا يوسف السعيد يا ابو صادق بل بلا يموت وياكلوا دود التراب يا يابا. صبر عمارع يا غربة، ودام الوجد عمارع يا غربة، آخ يا غربة غربة. يا غربة أمانة أمانة عليك كل ما تنسم يا غربي، جيب لي ريحة جعود الضياء. على الهادي، على الهادي بي العريس العم احمد ابو عيسى، انت كريم وشهم يا منبع الطيبة. بي العريس العم ابو عيسى، انت كريم وشهم يا منبع الطيبة، وش ما يدور الزمن بني الديب وبني نجار تبقى لك هيبة. احلى واجمل تحية من عيون خي العريس محمد ابو احمد بغيابه، لعيون العريس، لعيون بي العريس، شباب بني الديب وشباب بني نجار بتجمع لنا احلى واجمل تحية وسلام. لعيون عمام العريس، لعيون المرحوم، لعيون المرحوم الحاج حسين العيسى رحمة الله عليه بترته الغالية، لعيون المرحوم حاج محمود العيسى رحمة الله عليه بترته الغالية، يعني الله حي عمام العريس. لعيون العم محمد العيسى الله يرحمه بترته الغالية، عمام والعريس، اخوة العريس، ابناء عم العريس بالجمع. لعيون جد العريس يوسف السعيد ابو صادق رحمة الله عليه بترته الغالية، خوال العريس. لعيون حسين ابو يوسف وفيصل ابو يوسف خوال العريس، الاحلى واجمل تحية وسلام من عيون خي العريس محمد ابو احمد، لعيون كل السادة الضيوف كل الموجودين. لعيون ابن العم محمود ابو طارق له اجمل تحية وسلام. لعيون ابن العم محمد ابو محمود له اجمل تحية وسلام. خي العريس عيسى ابو احمد خزنس له اجمل تحية وسلام. لعيون نسيبه عامر ابو عبود له اجمل تحية وسلام. لعيون الغالي عماد ابو الصيف نسيب العريس، كل الحضور لعيون الغالي والمدلل الغالي محمد ابو حسن، فادي ابو محمد، شادي ابو محمد، جمع السعيد وحوا، خاص نص لعيون عبده الذهبية بغيابه له اجمل تحية وسلام. لعيون خطاب ذهبية له اجمل تحية وسلام. لعيون محمد ابو عيسى له اجمل تحية وسلام. لعيون الغالي سامر ابو محمد، احمد ابو محمود مع جمع الاصدقاء، كل السادة الضيوف، شباب بين الجار بالجمع لنا احلى واجمل تحية وسلام. لعيون وليد الميري، شباب بني الميري بالجمع، كل الضيوف، كل الموجودين، المحبة بفخامة الفنان مالك حريتاني ابو رياض والفنان محمد النعمي ابو ضياء واعضاء مصوت. خاصة لعيون فيديو الناصر وحاج علي رشاد ابو الجود والغالي ابو كنجو ومؤسسة وصوت العراب بالافراح. اسمع. يابا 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 وعريس الزين ما قلبي غزاله، يا قوس ربابتي دوخ غزاله. غزالو والله عريسنا عبد الرحمن حط خيو عيسى عيمينه غزالو، يا امه زغرديلن على البواب. حجر من قال يابا. من قال اني لاشرب قهوتكم يا محمد يا ابو محمود، ومن فوق من قالوا قهوة الاجاويد والطياب يابا. على الهدي، على الهدي احلى واجمل تحية وسلام. خصص من عيون عميد وراعي الفرح بي العريس، يعني الله حي العم احمد ابو عيسى. لعيون الشهيد عم العريس، عم العريس استاذ محمد المصطفى ابو عيسى ابو علي واخوته، عمام العريس، اخوة العريس، شباب بين الجار، كل الحضور. من عيون احمد ابو عيسى خصص لعيون العم ابو طارق، لعيون حمود العبد المجيد له اجمل تحية وسلام. لعيون المصور عبد العزيز ابو احمد، لعيون الغالي محمد ابو حسن عمام العريس، لعيون الغالي احمد ابو محمد، كل الضيوف، كل الموجودين، كل القرى، كل العشاير، شباب مارع وضيوف مارع، من عميد وراعي بي العريس العم احمد ابو عيسى، لعيون فيديو الناصر والحاج علي رشاد ابو الجود. والله يا جد العريس عبد الله الحسن الديب وليكم زاد عندي عندي وصعب كثير على الايام، عندي عندي والله كرامة عينك يا عبد الله الحسن الديب، وكل ضيف عندي بمقام الروح وحجر الهدايا. شكرا لحضوركم، تصبحون على خير. يا يابا عريسنا عبد الرحمن، عيونك ما شفت مثلها ولا بحور. وطولك لا برمح الرديني ولا بحور، جمالك ما حوت الخنسة ولا بحور، ومثلك ما خلق ربي وجاب. يعني ولي لقعد على الدربين ليجون، وكل من عشاب البر ليجون. ولا يا خي العريس عيسى نشد الطير وقال لي الطير ليجون، حرق قلبي بردة الجواب. ان شاء الله الف مبروك على الهدي من عيون خي العريس عيسى ابو احمد، لعيون خي العريس الغالي عبد الرحمن، لعيون خي العريس محمد ابو احمد بغيابه، لعيون بي العريس العم احمد ابو عيسى، لعيون العم احمد عبد المجيد واجمل محمود عبد المجيد واجمل تحيه وسلام. خوال العريس، خال العريس حسين اليوسف ابو يوسف له اجمل تحيه وسلام.